احنا كان المفروض اليوم نلعبوا دور ثمن النهائي كاس الجمهورية. في خلال عندها 48 ساعة جاتنا معلومه، جاتنا من الاتحاديه، مراسله من الاتحاديه، ان الفريق حسين داي، نادي فتيات حسين داي، انهم ما يلعبوش المباراه، يعني ils ont désisté. احنا كنا محضرين هذه المباراة كما نقولوا، لانه كان الهدف لنا حنايا باش نتقدموا في الكاس وفي الدوري. اليوم هم راك تشوفي حطينا يعني encore une compétition perdue، كيف فهمت شنو نقول لك. بصح الحمد لله كما رانا متاهلين، يوم 17 جوان نلعبوا ضد الفريق الابيار هنا في حشرة تانيت. ان شاء الله يكون خير من هذاك النهار، ان شاء الله ربي يعمل التاويل. الحمد لله اليوم qualifiينا ال quart de finale وين désistات l'équipe تاع النهد. ان شاء الله نزيدو نqualifiاو les tours الاخرين ان شاء الله. دوكا الحمد لله كي désistاو ما لعبناش، ça tombe bien، هكا نكملوا les préparations تاعنا وعندنا match championnat السمانه الجايه، donc voilà، ان شاء الله ربي يوفقنا ونديروا ال maximum possible هذا العام. الحمد لله دوكا رانا deuxième، je pense نزيدو نكملوا، on va tout donner هكا باش on assure notre deuxième place ان شاء الله.